اي. مو؟ اي. هذول. هذا بالاسود من الواقف. هذا ايسر. وبالاسود. ابو الاسود هذا صدام. صدام؟ اي. وهذا اليمين يقول كاسية البيضاء. هذا ايسر. وهذا السيد يمهم؟ اي هذا السيد. هذا ياهو اللي يقول الزرقاء غسان؟ ما اعرفه. وهذا ابو الاحمر ياهو ابو الاحمر. هذا شو اسمه؟ عباس، عباس عامر. عباس عزيز. عباس ياهو؟ عباس عامر. عباس عندك مجال حتى تحكي وياك يا خالد؟ ئەوە تاڵێ بە پەلە کامیراکەیە. باشە دەی باشە خوا. هذا مجنون. يلا. اي قاعد يصور بالتصوير، قاعد يصور بالتصوير. هذا ايسر هو اللي ضاربنا، الايسر. ايسر لابس كاسكيت ابيض هو اللي قاتلنا. أمريكا بسيارته. ما ادري ايش تحكي.